ممكن تدخلونا لا ايه طب ممكن تدخلونا بقول لك ايه في ايه وانتوا جايبين هنا بنعمل ايه؟ انتوا جايبيننا نعمل ايه؟ ردوا بس علينا يا استاذ. كلمنا كده يا عم، كلمني كذا وبكلمك. انتوا جايبيننا نعمل ايه هنا؟ يا استاذ ممكن تدخلونا؟ كل واحد بيجي يقول لك يا باشا اهو ازاي يعني؟ هو ايه استنى مش فاهم. على الاساس هيقع يا عم، هو راح عشان متخلف يا عم، ايه اللي بيحصل دلوقتي؟ ده منظر انتظار الصحفيين. انت قاعد اقول شو